وبيبدأ فيلمنا مع بنوتة جميلة اسمها أبي، والحلوة بتكون في طريقها المدينة جديدة بعد ما هربت من المدينة اللي عايشة فيها. وبنشوف أبي وهي بتبعت رسالة لأبوها وبتقوله إنها مش هتكمل في لعبة البوكر، وقررت إنها تبدأ حياتها من أول وجديد بعيد عنه. وبتعرفه إنها هتقدم في الجامعة بمجرد ما توصل للمدينة الجديدة اللي هتروحها. ولما بتوصل بتقابل صاحبتها ميرا هناك، واللي بتكون مبسوطة جدا بمجرد ما بتشوفها، وده علشان ما شافوش بعض من مدة طويلة. ووقتها ميرا بتاخدها للسكن، وهناك بنشوف ميرا وهي بتحكي لها عن حبيبها شبلي، وبتقول لها إنه عازمهم النهاردة يخرجوا مع بعض بالليل. فبترفض وبتقول لها إنها جاية هنا علشان تهتم بمذاكرتها وبس. لكن ميرا بتتحايل عليها علشان توافق إنها تروح معاها، وأبي بتوافق. ويومها بالليل بيروحوا مكان بيتعمل فيه ماتشات الملاكمة، بس أبي ما بتكونش مبسوطة وحاسة إن مكان غريب بالنسبة لها. وساعتها الراجل اللي بيقدم المصارعين بيقول لهم لو بتخافوا من الدم فده مش مكانكم. لكن ميرا وشبلي وقتها ما بيكونوش فاضيين خالص، فأبي بتتخنق وبتقول لهم إنها هترجع للبيت علشان تذاكر. والحلوة أول ما بتلف وشها بتخبط في ملاكم اسمه ترافيس، ومن نظرات أبي بيبان عليها إنها عجبت بيه، وبتقرر وقتها إنها تتفرج على ماتش الملاكمة بتاعه. وبنشوف ترافيس وهو بيحاول يستعرض عضلاته قدامها علشان تعجب بيه. وبعد ما بيوقع المنافس بتاعه على الأرض بيقول لأبي هو أنت جديدة هنا؟ بس قبل ما ترد عليه المنافس بتاعه بيضربه وبيوقعه على الأرض على طول. بس المعلم بيقوم زي جاكي شان وبيكسب الماتش بالضربة القاضية، وساعتها الدم بيغرق البلوزة بتاعتها. فوقتها بتقرر أبي إنها تمشي، بس واحد بيزقها، لكن بطلنا ترافيس بيلحقها قبل ما تقع، وبيقول لها أنا أول مرة حد يشتت انتباهي كده، وبيسيبها وبيمشي. ولما بتروح السكن بتدخل تاخد شاور، وبتفضل تفكر في ترافيس، وشكل كده هرموناتها اشتغلت عليه. وتاني يوم الحلوة بتكون قاعدة في الجامعة مع صاحبتها ميرا وحبيبها شبلي، وبتتصدم لما بتعرف إن ترافيس يبقى ابن عم شبلي وزميلهم كمان في الجامعة. وساعتها بيظهر ترافيس ورا أبي وبيعملها بطريقة مغرورة جدا، وبيسألها هو احنا شفنا بعض قبل كده؟ فشبلي بيقوله ده انت بوظت البلوزة بتاعتها امبارح. راح قايله ده أنا ياما بوظت هدوم ناس عادي يعني. فبتقوله ما تتكلمش معايا كده علشان انت مش من النوع المفضل ليا ومستحيل أعجب بيك. فبيكمل بغرور وبيقول لها إن النوع المفضل عند كل البنات وعارف إنها معجبة بيه، وبيسيبها وبيمشي. وبعدها بنشوف أبي وهي في المحاضرة بتاعتها، وما بتكونش مركزة خالص علشان بتكون مشغولة وبتفكر في ترافيس، وفاتحة الإنستا وبتتفرج على الصور بتاعته. ووقتها بنشوف ترافيس قاعد وراها وشايفها وهي بتتفرج على الصور، وبيقول لها مش قلتي إن أنا مش من نوع المفضل ليكي؟ فلسه هتهزقه راحت الدكتورة قفشاها وسألتها سؤال من الشرح اللي بتقوله، فأبي صدمتها وجاوبت عليها بكل طلاقة وأحرجت الدكتورة. وقتها ترافيس بيقول لها الله عليك يا بطل. فبتقول له انت هنا ليه؟ فبيقول لها مالك قفشتي عليا كده ليه؟ فبتقول له فكك مني علشان انا مش سكتك. فقال لها امال انتي كنتي بتتفرجي على الصور بتاعتي ليه؟ فقالت له بص علشان ما نضيعش وقت بعض انا مش هعمل معاك شاي بلبن. فقال لها ومين جاب سيرة الشاي بلبن؟ أنا عايز نتعشى سوا بس. فقالت له هو أنت ما بتفهمش؟ أنا مش معجبة بيك علشان تكلمني كده. فقال لها أشوفك النهاردة الساعة 8 بالليل، وسابها ومشي. فقالت له استنى بس أنا رقمي مش معاك، لكن ولا بيبص لها. وبالليل ترافيس بيروح لها عند السكن وبيلاقيها قاعدة بالبيجامة، فبيقول لها إيه هنخرج كده؟ فبتقوله إنها ما لبستش أصلاً وما جهزتش نفسها علشان ده مش ميعاد ما بينهم. ووقتها بتكون خايفة تركب وراه الموتوسيكل، بس بيقنعها وبيخرجوا سوا وبيروحوا يضربوا 2 كريب من على أول الشارع. ولما بيتمشوا سوا
ترافيس بيقول لها لبسك ده بيقول إنك بتكرهيني، فبتقول له لأ خالص، بس أنا مش زي البنات اللي انت عرفتهم قبل كده، احنا آخرنا نكون أصدقاء مع بعض ومن غير أي حاجة تانية. وبعدها بيسألها ترافيس عن حياتها وعلاقتها بأهلها، فبترفض أبي إنها تحكي له أي حاجة وبتغير الموضوع بسرعة. وأول ما شافت التاكسي جريت عليه وقالت له خلاص كده العشاء خلص. وتاني يوم في الجامعة أبي بتكون بتلعب الطبق الطاير وبتخبط واحد في الحاجات بتاعته تجيبه الأرض على طول، بس وقتها بتقعد تتأسف له وبتعرفه بنفسها، وهو كمان بيعرفها بنفسه وبيقول لها إنه اسمه باركر. فبتقول له طب إيه، أجيب لك تلج تحطه في الحاجات بتاعتك؟ فبيضحك وبيسيبها وبيمشي. وبعدها بترجع السكن وبتاخد دش عشان تفوق نفسها. وبعدها بنشوفهم وهم في بيت شبلي يا حبيب ميرا، وميرا بتقول لها إنهم هيقعدوا هنا 24 ساعة لغاية ما المية ترجع السكن. ولما شبلي بيعرف إن أبي وافقت إنها تبات معاهم بيقول لها ما تدخليش أوضة ترافيس، فأبي بتتصدم وبتكون عايزة تاخد حاجتها وتمشي من البيت بسرعة علشان مش عايزة تقعد معاه، وبتسيبها وتمشي هي وشبلي. ويومها بالليل أبي بتكون بتذاكر، بس بتسمع صوت 2 بيعملوا شاي بلبن سوا عشان تشوف مين اللي بيعمل كده. ووقتها بتلاقي ترافيس قافش واحدة وبيلعبوا سوا مع بعض، فبتجري بسرعة من قدامه. وبعد ما بيخلصوا البت اللي كانت معاه بتطلع تديها الكارت بتاعها وبتمشي. ولما بترجع تبص على ترافيس في الأوضة ما بتلاقيهوش موجود، بس المعلم بيكون واقف وراها وبيقول لها إيه عجبك العرض؟ فبتقول له أنت مجنون ولا إيه؟ أنت ما تعرفنيش كويس أنا الحاجات دي ولا بتهزني. بتديله الكارت بتاع صاحبته فبيمسكه ويرميه. فبتقول له بترمي الكارت بعد ما أخدت غرضك منها؟ فقال لها في منها كتير، وبعدين هي اللي عرضت عليا حتى بص كده. فقالت له انت عملت كده مع كام واحدة؟ فقال لها ما بعدش يا بطل، وبيعرفها انها ممكن تنام في الأوضة بتاعته. فبتقول له انا مش زيهم افهم بقى. فقال لها انا سريري محدش بينام عليه، بس ممكن اسيبك علشان انتي غلبانة. فبتقول له معلش انا هخلص مذاكرة واطلع انام فوق. فقال لها وماله؟ فقالت له طب معكش قلم بقى علشان قلمي خلص؟ قال لها في واحد في الدرج. بس لما بتفتح الدرج بتاعه بتلاقي حاجات كده وبتكون قرفانة منه خالص. فبيقول لها طب أنا هروح أخد شاور بقى واجيلك تاني. ولما بيرجع لها بتكون خلصت مذاكرة، بس وقتها بتحس بيه لما بيدخل الأوضة وبتشوفه وهو بيغير هدومه، ولكن المعلم بينام جنبها من غير ولا كلمة لغاية ما بتصحى وبتصريخ من اللي عملته. وساعتها ميرا وشبلي بيروحوا جري عليها وبيلاقوها بتضربه علشان نام جنبها، بس لما بتعرف الساعة كام بتلاقي نفسها اتأخرت خالص. فبتنزل جري وتروح للجامعة بالبيجامة، وهي بتجري علشان توصل الامتحان بتتقلب على وشها وهدومها بتتبهدل. وبنشوفها بعد الامتحان وهي بتقابل صاحبتها ميرا وبتقول لأبي إن أبوها لسه بيبعت لها رسايل وبتحاول تتجاهله. فبتقترح عليها ميرا إنها ما تردش عليه وتفكها منه خالص. ووقتها بتشوف باركر فبتنده عليه وبتقول له عامل إيه وأخبار الحاجات بتاعتك إيه؟ فبيقول لها ما تفكرينيش علشان الوضع مش حلو خالص. فبتتأسف له وقتها وبتكون هتمشي، فبيوقفها وبيقول لها إيه رأيك نتعشى سوا؟ فبتلاحظ إن ترافيس مركز معاه وهي واقفة مع باركر، فبتوافق تروح مع باركر علشان تضايق ترافيس. وآخر اليوم بنشوفها وهي بتلبس علشان تخرج مع باركر وبتتجاهل رسائل ترافيس، وساعتها بيقضوا وقت حلو مع بعض. بس وقتها بتلاقي تليفون باركر بيرن كتير، فبتقوله إن لو عنده مقابلة أو شغل ممكن تروح لوحدها.
فبيقول لها لأ، ده واحد صاحبي بيفكرني بماتش الملاكمة اللي هنتفرج عليه سوا، وبيعرض عليها إنها تروح معاه. فبتوافق أبي وبتكون مبسوطة خالص، وساعتها بياخدها باركر علشان تشوف العرض معاه. لما بيوصلوا هناك باركر بيقول لها إن ترافيس هيعمل عرض ملاكمة، إنما إيه هايل. فبتتخط وقتها وبتقوله الجو حر هنا، أنا لازم أروح الحمام. ولما بتطلع بره بتلاقي ترافيس في وشها، فبيقول لها يا بطل، ما بترديش عليا طول اليوم، ودلوقتي انت هنا ولابسه فستان مطلع نص حاجاتك بره. فبتقوله مفيش الكلام ده، انا فستاني مؤدب، وبعدين مالكش دعوه بيا، انا حره. فبيقول لها لا مش حره وهتسمعي الكلام. بس وقتها بيجي خصم ترافيس وبيقوله خاف على نفسك يا نجم، وبيسيبه وبيمشي. فابي بتقوله هو انت هتلعب ضد الحيوان ده؟ فبيقول لها ايه، خايف عليا؟ فبتقوله ده ممكن يموتك. فبيقول لها طب ايه رأيك نتراهن، لو ضربني هقعد 3 شهور من غير شاي باللبن. فقالت له انت تعمل كده؟ ده مستحيل ان ده يحصل. فقال لها بس خلي بالك، انا لو كسبت هتقعدي معايا شهر كامل في البيت بتاعي. فقالت له انا ولا يهزني، انا لو قعدت معاك العمر كله مش هتطول مني شعرايه واحده. فقال لها وانا مش عاوز منك حاجه. فبتوافق ابي على الرهان الجامد ده. ولما بيبدأ الماتش أبي بتشجع المنافس بتاع ترافيس وبتقوله إنه يضربه ضربة واحدة علشان تكسب رهانها معاه، لكن ترافيس بيفضل إن هو يجري منه وبيقدر يخلي المنافس بتاعه ما يلمسوش، وبعدها بيبدأ يديله واحدة شمال في واحدة يمين، وبيخلص الماتش بالضربة القاضية، وبكده يكون هو اللي كسب الرهان. فبتروح أبي بسرعة مع باركر للعربية بتاعته وبتحاول تفهمه إنها اتعرفت على ترافيس وهي في طريقها للحمام، وتراهنت معاه إنه لو كسب الماتش هتقعد معاه 30 يوم. فبيقول لها يعني أنا سايبت 5 دقايق تقولي لي رايحة أقعد مع ترافيس 30 يوم؟ فقالت له بس أنا كنت مبسوطة معاك باليوم اللي قضيناه سوا وبتمنى إنه يتكرر تاني. وبتطلب منه بوست الوداع، بس وقتها ترافيس بيهجم عليهم وبيخضهم هما الاتنين. وباركر بيكون مرعوب من ترافيس وبيتعصب على أبي علشان تنزل من العربية. وفعلا أبي بتروح مع ترافيس للبيت علشان تنفذ الرهان اللي خسرته، وبتكون بتكلم نفسها وبتقول إنها قضت يوم من غير أي تجاوزات وهتقدر تعدي 30 يوم. ووقتها بتروح له على السرير وبتقعد تزعق فيه وبتقول له ما يقربش منها خالص. بس بتعدي الأيام وبتتطور علاقتهم وهم عايشين مع بعض في نفس البيت. وفي يوم بيخرجوا وبتروح معاه ماتشات الملاكمة، والحياة بتكون ما بينهم جميلة هما الاتنين. وفي يوم وسط الأيام بياخدها ترافيس علشان تزور أبوه وإخواته ال4، واللي بيكونوا مبسوطين أول ما بيشوفوا ترافيس وبيقعدوا يرخموا عليه وبيضربوه. وبيكون في واحد منهم عاوز يشقطها منه، بس بيطلع لهم أبوهم وبيقول لهم بعيد عن الموتوسيكل بتاعي. وقتها بيتعرف على أبي وبياخدها وبيدخلوا البيت، وآخر اليوم وهما بيتعشوا مع بعض بيلعبوا بالكوتشينة. ولما بيقولوا لها تعالي العبي معانا فبتسيبهم وبتقوم تغسل المواعين، بس لما بيرخموا عليها وبيقولوا لها تعالي مش هنحط عليكي علشان لسه مبتدئة، فبتقول لهم أنا مبتدئة، طب يلا بينا. ووقتها بتاخدهم رايح جاي وكلهم بيكونوا مصدومين من اللي عملته. فبيسألها ترافيس هي إزاي اتعلمت لعبة البوكر بالطريقة دي؟ فأبي بتقول لهم إن أبوها أشهر لاعب بوكر وكان بيعلمها لعبة البوكر من وهي طفلة صغيرة. ونكتشف وقتها إن أبو ترافيس يعرف أبوها إنه لعب معاه أكتر من مرة، وبيفتكر أبو ترافيس لقب أبي وهي صغيرة، وبيفضلوا يضحكوا ويهزروا سوا وبيتصوروا معاها علشان يحتفظوا بالصورة دي علشان هي مشهورة يعني. وآخر اليوم بتروح أبي مع ترافيس للبيت وبتطور علاقتهم أكتر في الفترة دي لحد ما بيوصل في كلمة سر رايقة. ولحد هنا بيخلص الفيلم، وما تنساش اللايك والاشتراك.